السلام عليكم. توا بالضبط ما ثلاثة وربع تاع الصباح بتاع le 23 اكتوبر. Le 23 اكتوبر قالك باش تخوض بالضبط، معناها فما عباد باش تجي، عباد معناها باش تجي تخرج النهضة من الحكم ولا حكاية هكا. هي الحاصل من الاخر فما عباد جاي باش تخرج عباد من الكراسي، فهمت؟ انا نتفكر وقت نحن صغار بدينا ماشيين نكوروا في بطحة، معناها كورة ب2500 فرنك، باش نمشيو نكوروا نلقاو عباد في بطحة، دي نقعد نتعاركوا وصعيب ياسر باش نخرجوهم من البطحة باش نحنا نكوروا. معناها خلي انت جي، معناها انت ولا انا لو كيف كيف، معناها شكون نحنا باش نجيو نخرجوا عباد هذوك من الحكم؟ ياخذ في درقة قداش من مليون يا معلم، وكرهبة وجو باهي ومنظم وفلوس في البنك وياخو هذي يخرج هذي بيه هذي وشيخ الدور وماشي امورهم واضحة، راه امورهم واضحة، يكذب عليك كلها امورها واضحة، فهمتني؟ كيفاش باش تخرجهم يا معلم؟ وجبهة انقاذ وارحل هذايا. خويا انا عندي proposition صغيرونة على الاخر ومزيانة على الاخر، نتصور معناها تعجب العباد الكل. انا كان واحد contre يقول راني contre، اما انا ماذا بيا نعملو استفتاء صغير معناها الحكاية ذي. انا في بلاصة باش نقول، في بلاصة ما نحن نقولوا لهم ارحل، هما يرحلونا خويا، هما يرحلونا خرجونا. فما استراليا، فما كندا، فما في l'Europe طيشونا، خرجونا خويا خرجونا. حتى مكسيك كوبا نمشيو، المهم تونس ليه خويا، خرجونا انتم. في بلاصة نحن نقول لكم ارحل، انا غدوة باش نجيب شعار رحلني، رحلني، هججني برسمك بالحق ما عادش. خويا انا عطيت proposition صغيرة نحبكم تنظروا فيها برجولية، معناها يا سي منصف المرزوقي ويا سي جعفر مصطفى بن جعفر وعلي العريض وكالريق هذاك الكل، الحاصل هذوك كبارات مكستمين وكذا وشادين برشا حبوسات وكسحين بالضبط، فهمت؟ هذوك برجولية يا خويا، كلموني نتفاهموا فيه الموضوع هذا، ما فما حتى مشكل. يعني خويا ديمقراطي نقبل النقاش خويا، واللي ضد الفكرة هذيا خويا يقول انا ضد، يعترض. انا خويا نحب في بلاصة ما نرحلوكم انتم نهجوكم الحكم، رحلونا نحن، خرجونا، سيبونا ويرحم والديكم. وهيك تونس تفتقوا فيها، جيبوا ما نعرفش، جيبوا من افغانستان احكموا فيهم، جيبوا من مالي، جيبوا من تشاد، اعملوا الدولة العثمانية، اعملوا الدولة الفينيقية يا خويا، اعملوا اي دولة، امارات امارات، اعملوا اللي تحبوا خويا، خرجونا نحن رانا ما عنا حتى دخل في البيعات متاعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خويا.